سلام تعني هبليك ورعتن فتواتن تقاتلتي مدف صابوين تايمس لمون كم تلمود نسعة سحرنا جم حزرتن أونا ونزلنا مزينات تحزنا لكم مسئنا لنا نسنا مكتالكم نعدم فلما كان عندنا تطهم ناباهم كنبل أيتا جيتا ردا حمورا مئتاوم تسمع الله مزقود دايتا تحيزوز تسمع حزي سبر زينا ناباهم كنبلنا بفلاع علامة اتمقشا مملاسه تمزابلتي موخانو تسمع الله بسفحو ان ملكتو قد يخون يوم ريبورتر غازيت آمنغست إيطوبيا أب عسبن مصو عن زيت لمو بروجكت أمريكيتو زرقحو الزرارة بستفحالة ميشتراو بروجكت بزرسر ناباهم كنبلنا بتمساسالي الزرارة بالزينا أيتا جيتا ردا منغست إرترا نقينات دليتي يقولون بله زحلفو ملختي نبوزحات عقريم الله زرزر حبريتا أبا مدلانا تقاتيتو يوم بركز زبالو علتاو زيناتات زي تقاتتلو علتاو مدلانا اسقع فتصامة بمزنح كتكاتتلو وندعدمنا لايك كومنت شير سبسكرايب نخت قبروم بتحتنا نعدم أبا منغو هزبن سراوي تقرأي زلو زمدنا نمتن قاره مدرق هزبن سراوي تاني كايد كم زلو تقاليسون أمانغو هزبن سراوي تقرأي زلو زمدنا نمتن خارزة علم هزبي كتما شرارو وردا تحتي عادي أبون تمزابلتي زوبا معراب تقرأين نابا سراوي تقرأي كباب شرارو زركبو أرمي 10 كور 233 ناب حدش عادي بمخادو وعلى مكاد مجمارهم تقاليسون أبتز الصالت زلو سفيح مدرق ون وانا عزازي أرمي 10 تقرأ لاي تساقاي مارك حويسون أزازي كورة 233 تقرأ حدش كفلي بركز زبالو ناي سيفيل من محدار زترخبولو انتخونو هزبون ببزح ترخيبون صفي حزبو مدرخ يكايد كمزلو حزز بزحنا حبريتا ملاختم بمغصال حز بزحنا سناي تكبر من محدار كتما عدقرات كناس معكم من محدار كتما عدقرات نتشعة 120 حدن سدرا سوات نمنبر زخون مريت بعصا اندعد ليركم أبتي زكايد زلو سنة سرعة عدلا مريت ون أب سلستيو معرف قال سهزب تقري بخبري نايزا حالفو سدرا سوعات تتقامت قبر مخانو تتقيسلو من رقاز تتقامنت حربينياتاتن سدرا سوعاتن ون تتنخيرو كم تقصل تقليسلو مدرخ ذات آبيات فرد تقرأي ببزوب أمية الدحرم مقبار زيت فلالي حتوتاتن ريتوتاتن بملعل حابراو مدرخ بمكياد مدرخو تزاتيمو عبت مدرخ زيت العلو حساباتن ريتوتاتن عبد كلتشان 10 عامة مرس زنبرو تنكر قونتات خونو دوخم قونتات بملعل نكلتشان 15 عامة مرس سناي مهم حدارن فتحن زعسلو سراحن مسرحم زخلت المنه رأيين مردان زيت قبرلو انتخون بفلاي آبيات فرد تقرأي بزلو حزرات حيل سمقنات ماذا قبت كقواتو بمخالم حبرة السبب تدرارات سجمات كبصحو سلزقانة قبو مفتح قبرلو عبت مدرخ كابز تلعلوك عند حسابات يوم بتوسخي أب ديانو زلو واحد محيان تقمات من تتحيزو ديانو مسمح حبرة ونابرة تدرارات سجمات سلزقانة مزلو أب مصدق بجتن وسق محيان بعتو بترأيو كسرح له كم زقبا تجاليسو يوم كمون أب اعتفر تقرأي أب زمناونتن ديجيتاليزيشن هديحرن سلزلو أزين معباي صفوفا وحابا قالوت نقهلو تخرت يبقى كسرح له على وزبالو انتخونو أطاقمه محبرة ميديا ون حقن سرعة زتقتلم نحبرت سبه مرأي زخون أكايدا كهلو يقبع كبل تتغيسلهم عني ومن توريرو من زلو أبيات عيوتاته قلتو فسقنان متعراي تقيرلهم نابي قلقالو تكوعلو علوهم زبلون كالوت زيتر على خوينم كما أبيات بيت فرد تقراي قن حيتونا أن حدتنا زلو سقاماتنا بمتصور فرا وصيت قال سهز بتقراي زخونه فتحنا منقاسب بقنعنان تأمانتن كنسرح يقبا كبلو تقيسوم اللهم تقالالي مبره زحابو بريزيدنت العلوي بيت فرد تقراي أي تمنقستو تقلاي كم زقلس ودمام أبايت فرد تقراي زلوهم سقامات تساويرم زهب وقلقالوت انترم آزيو زنادي كبلو تقيسوم اللهم كم تقراي كنرئيك لنا حزون بزحات زي تقرفو سقامات سلزلهم تزلو تساوارينت منفس كم زلو خوينو اتون زلو سقامات نمفتح دماه زلنا بجت بمولو النت نابع سرح بمغفر مزملكتهم أكلات ون مردا بمقبر توسخي مفتحتات نمصم كان سرحنا كبلو قالات يملهم بز مسرت ون داغ مهنصت ممحياش غيرنا نابتي نبور او وحابا قلقلوت فتح كن اتو يقبا خولم تريسوم يوم منغستي إرترا كوينات فصيمو أيدلن كبل نبر بريزيدنت كزيو من محدار تقرين نما خاري قدما منستر رف قداي ببرا أفريكا زخونا أيت جيتاتشو ردا قليسوم نبر بريزيدنت كزيو من محدار تقرين نما خاري قدما منستر رف قداي ببرا أفريكا زخونا أيت جيتاتشو ردا منغستي إرترا نخوينات الدلو يخونن كبل تريسولهم أيت جيتاتشو ردا نزز بلا ود بسمرت مسرات قبايو عبزكا يدلون نسوون بريزيدنت اتود بكوينو أبز تمرص
ዘሎ እዋን እንትኸውን መንግስቲ ኤርትራ ንኹናት ድልው ኣይኮነን ክብል ድሕሪ ምጥቃስ መንግስቲ ኤርትራ ንኹናት ድልው ዘይኮነሉ ምክንያት ድማ ዓቕሚ ስለዘይብሉ ክብል ንብዙሓት ዘገረመ መደረ ገይሩሎም ኣይተ ጌታቸው ረዳ ልኡኽ ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ተቀቢሉ መንገዲ ካብ ዝጀመረሉ ዕለት ጀሚሩ ዝሕልፎም ሕድሕድ መልእኽትታት በዝልክዕ ኣዘራርብን ኣገራምን ኮይኑ ዝርከብ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ቀድሚ ሕዚ ካብ ዝነበሮ ክብሪ ኣዝዩ ንታሕቲ ኣሽቆልቂሉ ብኸምዚ ዓይነት ፕሮፓጋንዳዊ ሓይሊ ስርዓት ብልጽግና ኮይኑ ቀልቀል ምስ ምባሉ ተታሒዙ ንብዙሓት ዝሕዘነን ዘሕፍረን ኮይኑሎም ቀድሚ ሒደት መዓልታት ኣይተ ጌታቸው ረዳ ኣብ ባሌ ምስ ዝተመረቀ ፓርክ ኣመልኪቶም ኣብ ዝሕለፎ ስፍሕ ዝበለ መልእኽቲ ቅድሚ 13 ዓመት ናብ ባሌ እንትመጽእ ንስርቆት የመጽእ ነይረ ክብል ምጥቃሱ ንብዙሓት ኣገሪሙ ምንባሩ ዝዝከር እዩ ለመሆኑ ኣብ ከምዚ ዓይነት መደረ ዝቐጸለ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ኤርትራ ዓቕሚ ስለዘይብላ ንኹናት ድልውታ ይኾነትን ክብል ጠቂሱሎም ካብ ተሳተፍቲ እቲ መድረኽ መንግስቲ ኢትዮጵያ ንኹናት ዝዕድም ምንቅስቃስ ኣብ ዝገብረሉ እዋን ብወገን ኤርትራ ልምታይ ስቁታ ተመሪጹ ዝብል ሕቶ ዝቀረበሉ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ኤርትራውያን ስቁ ዝበሉ ብወገን ደቡብ ትግራይ ምላሽ ዝህብ ሓይሊ ሰለስተ ኸልዩ ክብል ጠቂሱሎም ብፍላይ ኤርትራ ኩናት እንተተወልዑ ኣብ ደቡብ ትግራይን ሰሜን ወሎን እቲ ኩናት ተሓፂሩ ክተርፍ ከም እትደልውን ኣይተ ጌታቸው ረዳ ጠቂሱሎም እዚ ንኽኸውን ድማ ሕወሓት ዋና መጋበርያ ኮይኑሎ ክብልውን ኣገራሚ ዝተብሃለ ርእቶ ክህብ ተራእዩሎም ኣይተ ጌታቸው ረዳ ጉጅለ ድሕረት ክብል ንዝጠቐሶ ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ኣብ ትግራይ ካሊእ ደማዊ ኩናት ንኽውላዕ ይሰርሕሎ ክብል ዝጠቐሰ እንትኸውን ብተቃራኒው ኣሕና ኣብ ትግራይ ኩናት ከይውልም ኣጥቢዕና ክንሰርሕ ኢና ክብል ወሲኹ ክጠቅስ ተራእዩሎም ጀነራላት ትግራይ ሕዚ እውን ኣብ ስርቆት ከም ዘለዉ ብተደጋጋሚ ንዝህቦ ርእቶ ኣብቲ መድረኽ ክደግመውን ተራእዩሎም ጌታቸው ረዳ ኣብ ትግራይ ክቃለስ ተሊሙ ዝንቀሳቀስ ዘሎ ፖለቲካዊ ውድብ ስምረት መስራታይ ጉባኤኡ ካብ ትግራይ ወፃኢ ንምንታይ ገይሩ ዝብል ሕቶ ዝቀረበሉ እንትኸውን ኣብኡ ክንገብር ዕንቅፋት ዝኾነና ብተደጋጋሚ ዝገጠመና ምፍራሕ ክብል ዝገለጸ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ካብዚ ብተወሳኺ ኣብ ከተማ መቐለ ክንንቀሳቀስ ተሊምና ዝኸፈትናዮ ቤት ጽሕፈት ቤት ዝተብሃለ መጥቃዕቲ ተፈጺምዎ ከም ዝዓነወ ወሲኹ ጠቂሱ እዩ بمقصال ريبورتر غازيطا نابزوصو أزرارب استبحال صبصابه كنسكركم منغست إثيوبيا أب عسبن مصوان تلمو زلو سفيح بروجكت يو ريبورتر غازيطا كاب بابور كوبريشن رخيبه يزبلو ميسترو حبريتا طريسو زرغو حسف حزبل صبصابه زملاخت بفلاي كاب عسب مصوا زراخبه بابور مسمر بعنفت مقله حراغبيا ولديانا بديس أبا كزرغح تتلمو يسرح كم زلو تطريسولو ازي تكبرون مقبار دما 1.5 بليون دولار كم تمدبون ريبورتر غازيطا كاب بابور كوبريشن إثيوبيا نزرخبو حبريتا طريسو عبد زرغو حبريتا أملاخيتولو بابور كوبريشن نزي تكبرون مقبار زتلمو سفيح بروجكت بينا منقد كعوتو ينزبل حتو جن أنصرن كبلون ريبورتر غازيطا يتقسم بفلاي مس منغست إيرترا زلو كبير وتطاب جمزاتو ريبورتر غازيطا بينا منقد يو عبدنا بابور بروجكت مصوعان عسبن ككاتتا كيلن زبل حتو ولا كوانتال على نوصر من لاشكركب كم زي خاله زيت قسم كم زفلت قدمي حدث معلتات تمساسالي صبصب زركحنا من برنا ذكر انتخون منغست إثيوبيا عسبن ملمع كوريدر لمعتون اب عسب تكبروا نمقبر حاويسو تكالات تمرتي طعنا حاويسو قلقالو صروي ماين مبرحه تكبروا نمقبر لعل 10 بليون دولار كم زي تسلع متقاسنا ذكر يوم بروجكت كاب عسبنا مقاله كاب عسبنا بديس أبا استزرقها مسمر بابور كم زلو متقاسنا ذكر انتخون ريبورتر غازيطا نميستراو حبريتا بابور كوبريشن تقيسون لو ما بزرقو حبريتا دما سنك كوينا تقراهي نستقارج بروجكت مسمر والدي حراغبيا مقاله بمتنخر اسك عسبن مصوعنا مزرقات المكم زلو يوم زي تتقسم زي تكبرون مقبر 1.5 بليون دولار كم زي تسلعيو زي تقلزم منغست إثيوبيا بقلتي ابلع الإيرترا ورار كفصم كم زخل زملاخته انداتفحللو يركم نبر بريزيدنت كزيو ممحدار تغرينا مخاري قدما مستر اب غدا مبر افريكا زخونه اي تگيتاچو ردا قدمي حيد دقائق ناب حمورا مئتو تگليصلو ازي سبر زتفخاللو مگشا علامه دما تمزابلتي اب زملسولو غداين ممكار مخون تگليصلو مسنف عليه كونرال دمق زودي بمخون مس حزب اتخبابي اب زحزوان اب اخيبا كم زركبو استتقاس انتخون تمزابلتي زوبا معراب تگراي نمملاس اب زخله سفيح مدرخي مخرو كم زلو تگليصلو از علامه زي ببركز زبول وغنات كبيد بوليتيكا شرحي سرعة بلصقنا اندا تفخاله يركب بفلاي دما تمزابلت بينهم كملسوم ممحدار ون حيلتات امحرن عطقات امحرن حيزو موكصن حزخل حدغኛ شرح مخوانو اندا تقاسا يركب مزاخبات تحيزو زسمع حدشت معبالتات بزرزرنا بخم ابناي مشته ويخعه نتزرزر حبريتا ابزرخبنا له ساعتنا بخم كنبلينا
እዩ